الزهراء. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله يا أبا القاسم يا رسول الله يا إمام الرحمة يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن الحسين يا زين العابدين يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا
وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن O the father of Imam Raza, Ya Musa ibn Ja'far, أيها الكاظم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن محمد
محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وسي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. Remember all your hajat. Imagine that you are sitting in the courtyard on my back, the courtyard that is behind me, facing the holy shrine of Imam Raza. Remember all those who are facing and fighting illnesses and sicknesses. Remember all those who've requested du'as. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Sadati wa Mawali, إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي. يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله أعداء الله ظالمين من الأولين والآخرين آمين رب العالمين. صلى الله عليك
يا سيدتي ويا مولاتي يا فاطمة الزهراء. Peace and blessings be upon you, O the Lady of Light. O the wounded on the path of defending the truth. O the one who did not live too long after the demise of the Holy Prophet, after the departure of the last messenger, the last apostle of Allah, known up in the skies well before your birth. You outdo the women of the heavens and the earth. Your name glows on the throne of the Most High. You're the reason that we breathe in, no one can deny. Every morning and night for you we bow our heads in gratitude. Through our mother we learned how to reach the gardens of servitude. Flower of Nabi Zahra, power of Ali Zahra, our remedy Zahra. Ya Zahra, Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, Ya Zahra. Bravely you stood for He whom God adores. True love meaning coming between the wall and the door, in the way of love and for justice sake. You saw the truth, knew what to do, the right step to take. What a tulip that you became, with your petals scattered galore. Only Ali was on your mind as you lay wounded on the floor. Love like no other, Zahra, just like her father, Zahra, best of the mothers, Zahra. Ya Zahra, Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra. In this house you raised, in this house you raised all 11 guides. Your every move they learned from you, students at your side. Whatever a mother does, her children will learn, like martyrdom. What a great teacher and noble mother. From Medina to Karbala, you were their cover. Every time your Hussein would fall, he would find himself in your lap. Remember what you learned that night. You get back up
after each lap, stronger than mountains. Zahra, she is the fountain. Zahra, owner of heaven. Zahra, Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, call of Ali. Ya Zahra, Ya Zahra, from the holy shrine of Imam Ali ibn Musa al-Ridha, in the holy city of Mashhad, within this place that feels more beautiful than the heaven. This is the heaven on the face of the earth. Remembering all of you, making tawassul and remembering our mother Fatimatu Zahra. Ya wajihatan inda Allah, ishfa'i lana inda Allah.